بقلاوه 500,000، بقلاوه كملت وانت قاعدة تنبحي من تم يا واحد الغيروره، يا واحد المسمومه. لا بها مصباح تبيبيلي يا الجيعانه، انت ال bipage قاعدة تبيبي من الصباح وانت تبيبي وكلاك قلبك، يعني ما قعدتيش في ال bipage هكذاك وخسرتي 500، راكي خسرتي 500 تاع les unités. كيفاش البقلاوه ب 500,000؟ كيفاش بقلاوه كملت يا واحد الجخلوله، بقلاوه كملت وقعدي تضبحي. ربي يزيدك شي صحيتي عمري، راني محرحر. هم راهم هاك التقاشر، التقاشر déjà كملوا، قعدوا غير تاع 120، تاع 150 الف كاع كملوا طاروا بهم. هيا موتوا موتوا يا الغيورات، يا المسمومات، يا المقهورات، يا اللي مراد بيا. هنا تعرفوا بلي راني محرحرتكم. ولاو يحلوا لي live بيا، ولاو يحلوا لي live باش يطلعوا لهم les comptes. ها واش قعد لي تقاشر؟ ما كاش تقاشر، كملوا. ها ولاو يديروا تصويرتي ويحلوا لي live باش يطلع لهم ال compte. خي خي عجايز، ماما ماما لالاكم، ماما لالا تنسى، ماما تفتح live وتقعد تهضر على وحده قد بنت بنتها. يخ على تبهديل، يخاه الحسد والبغض كيفاش وليتو. شوفوا ماما كيفاش عايشه حياتها، كيفاش تبان صغيره. شوفوا اللي يشوفها ما يامنيش باللي ماما، parce que عايشه الحياه. راهي حابة تحطمني. لحقوا حتى وين حبوا يديروا لي la drogue داخل السلعه. وحده بعثت لي ال vocal وحطيته لكم déjà في ال live، عندها شحال شويه. شفيتو نهار الضربة تاع ال live وسمعتكم ال vocal تاعها؟ شفيتو ولا ما شفيتوش؟ لحقوا حتى وين حبوا يديروا لي la drogue داخل السلعه. هادو مازال نزيد نشد السلعة نقدر، صح شفيت الحمد لله يا ربي. حابين نزيد نشد السلعة على كاش وحده، ما نقدرش نشد السلعة على كاش وحده، je suis désolée. السلعة لو كان ماشي انا قادرة منا ما نطلعش كاع للترك، من تما يبعثوا لي السلعة وعادي. mais non madame non، كون ما تشوفش عينيا، لو كان ما تشوفش عينيا ونقلبها ما نجيبها. هادو يبعثوهم لي في الشحن، ماشي كاش واحد يجيبهم لي. لو كان زعما كاش واحد يهبط على جالي باش يجيب لي ما نشدش عليه. الشحن يجوز على ال contrôle، يجوز من المطار.